السلام عليكم، مرحبا بكم في تغذية من دروس زين اكاديمي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ماده الفيزياء السنه الاولى اعدادي باركور انترناسيونال درس اللي هو لي كونديكتور لي ايزولون الكتريك او بمعنى اخر الموصلات الكهربائيه والعوازل الكهربائيه. باش نعرفوا المواد الموصله كهربائيا المواد العازله كهربائيا اقترحنا ولا بروبوزينا ان نديروا واحد ليكسبيريونس او تجربه. التجربه عباره عن دارة كهربائية فيها واحد البطارية أو لا عمود أو لا مولد كيف كنسميوه جينيراتور فرونسي، وفيه واحد لالومب أو لا مصباح، ودرنا واحد لابارتي فيها الفيد يعني خاوية باش نديرو فيها واحد الماتيريو واحد المادة كيلكون كيف ما بغات تكون، ونتيستيوها واش غيشعل ليا المصباح واش غيشعل ليا المصباح ولا لا. سي لا لامب سي كلير الوغ لو ماتيريو اي كوندكتور الكتريك. الوغ حنا قلنا هنا غنديرو واحد الماتيريو واحد الماده الا شعل لي هذا المصباح دونك راه هاد الماده هادي راه كوندكتور الكتريك يعني موصله كهربائيا. سي لا لامب ريستي ايتانت يعني بقات طافيه ما شعلات ما والو دونك الكورون ما داش يعني التيار الكهربائي ما داش. الوغ هاد الماده اللي تيستينا هنا راه سيتين ماتيريو ايزولونت يعني هي الى هاد الماده اذا راه هذيك الماده راه ايزولون الكتريك يعني ماده عازله كهربائيا يعني ما كتخليش التيار الكهربائي يدوز. غنشوفوا هنا دي زيكزامبل ديال لي ماتيريو كوندكتور ولي ماتيريو ايزولون. لي ماتيريو كوندكتور تو لي ميتو بحال الكويفر يعني بحال النحاس بحال لو فير الحديد بحال الالومنيوم بحال الزنك تو لي ماتيريو كاع المعادن جميع المعادن سون دي كوندكتور الكتريك. كاع المعادن سون دي كوندكتور الكتريك يعني كاع المعادن هما موصلات كهربائيه. ونشوف اكزامبل لي زيزولون الكتريك بحال لو بوا يعني الخشب بحال لو فير يعني الزاج لو بلاستيك يعني البلاستيك لو بابي الورق هادو كلهم سون دي ماتيريو ايزولون يعني عوازل كهربائيه. نعطيو واحد التعريف بسيط الكوندكتور والايزولون من عندنا. Le conducteur électrique ont la propriété de laisser passer le courant. يعني le conducteur électrique أو الموصل الكهربائي عنده القدرة ولا من المميزات ديالو أنه كيخلي التيار الكهربائي يمر. Pour les isolants électriques ont la propriété de ne laisser passer pas le courant. يعني هاد المواد العازلة كهربائيا ما كتسمحش ولا من المميزات ديالها أنها ما كتسمحش بمرور التيار الكهربائي. هنا غنديرو واحد بيت ابليكاسيون نعرفو les matériaux, les conducteurs électriques ou les matériaux, les isolants électriques. L'air, le hawa, c'est isolant électrique. Donc, dis-le là, oui. Le fer, هو الحديد اللي هو معدن وقلنا جميع المعادن هي موصلة كهربائيا. دونك غنديرو هنا وي في الخانة ديال الكوندكتور. كويفر هو النحاس ينتمي الى المعادن دونك غنقولوا راه هو كوندكتور الكتريك. لو بوا هو الخشب وديجا ذكرناه هنا دونك غنديرو ايزولون. لو فير اللي هو الزاج ديجا ذكرناه هنا دونك هو ايزولون. لو بابي سيبوزون نديرو لو بابي اوسي نديرو لو بابي. Le papier c'est isolant électrique. Donc on dit oui, la case de l'isolant. D'abord on doit le chemin pour électricité. La chaîne conductrice de lampe aussi c'est الموصلية للمصباح. Voilà c'est une aspect extérieur de lampe أو لا المظهر الخارجي للمصباح. Et في en coupe أو لا شدينا واحد المصباح وقطعناه على جوج صورناه عطانا هاد الصورة هذا. Les composants du lampe ampoule en verre déjà كنا قلنا بلي لو فير سي une matière isolante أو مادة عازلة للكهرباء. فيلامون أو ميتال أو أسلاك كهرباء أسلاك من المعادن وديجا قلنا بلي جميع المعادن سون دي كوندكتور إلكتريك أو مواد موصلة كهربائيا. ان تيج en verre culot en métal ciment verre noir plomb en métal soudure en métal. La même chose
بور لي فيل الكتريك او الاسلاك الكهربائيه. هذه واحد الصوره ولا اسبيكت اكستيريور دان فيل، يعني مظهر خارجي لسلك كهربائي. اي سي اون في اون كوب، يعني مظهر شدينا عاوتاني واحد السلك كهربائي وقسمنا على جوج. انا هاد الصوره هذه لقينا باللي كاين فيل ميتاليك كاع اون بلاستيك، لو فيل ميتاليك او سلك معدني وكاع اون بلاستيك، وواحد الغشاء من البلاستيك يكون ملفوف على هذاك السلك المعدني. لي بارتي كوندكتريس دي سيركوي، هاد الشيمه هادي غتبين لنا لي بارتي كوندكتريس اولا العناصر الموصله او الموصلات الكهربائيه اللي عندنا هنا في هاد السيركوي هذا. كاع السلاك اللي مرسومين بالاحمر سو سون دي بارتي كوندكتريس. Pour les dangers de l'électricité, la prise secteur de la maison comporte 3 bornes. أو la prise كتكون من 3 أقطاب هما هادو: بورن مال بريز دو تير أو قطب أرضي، بورن فيميل أكتيف فاز أو قطب نشيط فاز اللي هو الطور، اللي كيكون هو اللي بلو دونجورو فهاد لي بريز كاملين وفهاد لي بورن كاملين عفوا. بورن فيميل باسيف نوتر، يعني قطب محايد. Attention, tout contact avec la borne active de la prise est très dangereux. يعني أي التماس أو التقاء مع القطب النشيط de la prise est très dangereux. كيف قلنا باللي أي التقاء ولا تماس مع لا بريز داك الروج أو لا بورن active ولا لا بورن phase de la prise est très dangereux، يعني خطير جدا. Le corps humain est un conducteur électrique، يعني جسم الإنسان هو موصل كهربائي. Ce contact avec un autre conducteur non protégé traversé par le courant doit être évité. يعني أي تماس مع واحد الموصل آخر il faut éviter، يعني خاصنا نتفاداوه بصفة عامة. On risque une électrisation، يعني l'électrisation هي الكهرباء passage du courant dans le corps sans provoquer la mort، يعني كيدوز التيار الكهربائي في جسم الإنسان ولكن ما كيوقعش الموت. هذه كتسمى électrisation أو الكهرباء. On risque aussi une électrocution. Électrocution due au passage du courant dans le corps. يعني électrocution هو الموت بسبب التيار الكهربائي. Les gestes à ne pas faire، يعني واحد الأمان ما خاصناش نديروهم. Premièrement, ne pas mettre les doigts dans une prise، يعني ما نحطوش ايدينا في البريز. Deuxièmement, ne pas enfoncer d'objets métalliques dans une prise، يعني ما نحطوش واحد الأوبجي ميتاليك ولا واحد العنصر ولا واحد الشيء معدني dans une prise، يعني في prise. Ne pas utiliser d'appareil électrique dans l'eau ou les mains mouillées، يعني ما نستعملوش ولا ما نستخدموش الأجهزة الكهربائية في الماء. Et ne pas réparer un appareil électrique sans avoir coupé le courant avec le disjoncteur général. وما نقوموش بإصلاح الجهاز الكهربائي بلا ما نقطعو التيار الكهربائي من قطع التيار العام اللي كيكون عندنا في المنزل. Finalement, merci pour votre attention.